صبايا بدنا نلعب لعبة، بدي أسأل سؤال موحد لعندكم اثنيناتكم وبدكم تجاوبوا انت شو بتعرفي عن هبة وهبة شو بتعرف عنك. okay؟ شو أكتر فصل بتحبوه؟ يعني شو أكتر فصل بتحبه هبة يا هدى، وشو أكتر فصل بتحبه هدى يا هبة؟ أيوه. يعني مزبوط. اربع. بنعرف. okay صبايا، السؤال الثاني، شو أكتر أكلة بتحبوها؟ يلا. لا ما صح؟ بحبهم كثير بس مش أكثر شيء، وأنا بحب كثير الباستا بس مش أكثر شيء. أكثر ملوخية والله كنت ملوخية كلنا بيعرف، بس ما بيعرف. يعني أنت خسرتي وهي خسرت. شو أكثر لون بتحبوه؟ هي بتعرف الإجابة وكثير بيعرف الإجابة، أنا ما بعرف بس إنه ما تقولي لي. حاج تتحججي يا هدى لأنه كل مرة بتخسر. جاهزين؟ مزبوط؟ مزبوط. ربحتي يعني. حلو حلو. السؤال غريب شوي، قديش نمرة اجر كل وحدة فيكم؟ معلش مشينا. ما هي اكيد بتعرف نمرة اجري وانت كمان. يعني فيني احط range انه هيك بتلبسي انت، انا هيك بعرف. okay. اوه اوه شو هبة طولتي؟ بدها هلا؟ رسمي. شو عم تكتب قصيدة شكلها؟ عم تقلي ايش؟ حسب القالب شوي. كيف فسرينا لنشوف؟ صح، إذا القالب كبير، إذا القالب كبير 5.5، إذا القالب صغير 36. ايوه محير يعني. لما بيكون عندكم stress، مضايقين من ضغط الحياة، كل وحدة فيكم وين بتلجأ أو وين بتحب تروح؟ بحر؟ هلا هلا هلا. إذا stress يعني مع بعض، إذا ريحة يعني. طيب اللي بدي لكم إياه، اثنيناتكم ربحتوا إن شاء الله، بتضلوا مع بعض العمر الطويل إن شاء الله بزيادة من النجاح. ما تنسوا تعملوا لنا follow، like و share و subscribe على اليوتيوب، وقولوا لنا إذا حابين تعرفوا عنا شيء أكثر، أو إذا حابين هيك شيء لعبة نلعبها أنا وهبة، أو نعمل أي تحدي. عبالك تخسر بعد. لا عم بربح صرت، إيه بسام؟ 100%. وأنتم كمان شو رأيكم؟ مش عم بربح صرت؟ يلا.